الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك عليه. هذه المسألة في الطلاق الصريح والمعلق. ما هو الطلاق الصريح وما هو الطلاق المعلق؟ الحقيقة أن الطلاق له صيغ ثلاثة من حيث اللفظ. الطلاق له صيغ ثلاثة من حيث اللفظ: صريح وكناية ومعلق. يبقى الطلاق له صيغ ثلاثة من حيث من حيث اللفظ: صريح وكناية ومعلق. فالصريح ما يكون بلفظ زي كأن يقول الرجل لامرأته أنت طالق، أو أنت مطلقة، أو قد طلقتك. يبقى ده اللي اسمه اللفظ الصريح، أن يكون بالطاء والقاف، واخد بالك معايا، واللام والكاف، يعني بارز صريح كده، ما فيش لبس فيه ولا ولا لف ولا دوران ولا ألغاز. ده الطلاق الصريح، واخد بالك معايا. كأن يقول الرجل لزوجته أنت مطلقة، طلقتك، أنت طالق. كل هذه الألفاظ صريحة طبعا، فيقع ناجزا في الحال. الطلاق الصريح إذا تلفظ به الإنسان يقع ناجزا في الحال، ولا يسأل فيه عن نيته. لا تقول له نيتك ولا ما نيتكش لأنه المسألة ده كلام العلماء مش كلامي أنا ناقل، أنا ما إلا بنقل كلام العلماء. فالمسألة دي العلماء قالوا لا يسأل في الطلاق الصريح، لأن المسألة واضحة، والمسألة دي فيش هزار فيها، واخد بالك معايا. فحتى أنه ورد في بعض الآثار أن هزلها جد وجدها جد. فالمسألة واضحة بالنسبة للشق الأول من ألفاظ الطلاق وصيغه. الصريح منه لا يسأل فيه المطلق عن نيته، ويكون بلفظ الطلاق. طيب، اللفظ الثاني هو الكناية. الكناية في الطلاق اسمه طلاق بالكناية. طيب، طلاق الكناية؟ ما يكون بلفظ يحتمل الطلاق وغيره. ليه؟ قالوا لاحتمال اللفظ أكثر من معنى. لاحتمال اللفظ يتكلم بكلمة، الكلمة دي ممكن تحتمل على كذا معنى، كل واحد يفسرها بطريقة، يبقى هنا فيه لبس في الموضوع. يبقى عشان كده العلماء سموه بالكناية، كأن يعني بالألغاس أو بالشفرة. فلابد هنا أن نرجع ليه ونسأل ونقول له أنت قصدك في الكلام اللي أنت قلته ده، لأن هنا الكلام مش واضح، اللفظ يحتمل أكثر. طيب زي مثلا؟ يبقى اللفظ الطلاق بالكناية ما يكون بلفظ يحتمل الطلاق وغيره. ليه؟ لأن اللفظ يحتمل، واخد بالك معايا، أكثر من معنى. كأن يقول الرجل لزوجته الحقي بأهلك، الحقي بأهلك، لا تبيتي في الدار، لا تشربي ماءه، لا أراك أمامي. كل دي ألفاظ، هذه الألفاظ تحتمل الطلاق وغيره، تحتمل الطلاق وغيره. ففي هذا يسأل عن نيته. دي اللي يسأل فيها الطلاق بالكناية، هو الذي يسأل فيه المطلق عن نيته، ماذا يقصد بهذا الكلام، ماذا يقصد بهذه الألفاظ اللي تلفظ بها، وهي شبه ألغاز تحتمل الطلاق وغير الطلاق. فإن قال والله أنه يقصد الطلاق، قال أيوة أنا أقصد الطلاق بهذا، فإن قصد الطلاق وقع الطلاق. طيب، وإن قصد قال أنا ما قصدش طلاق، ده أنا بهددها بس، فإن قصد التهديد لم يقع شيئا. يبقى إن قصد الطلاق في لفظ الكناية اللي هو يحتمل الطلاق وغيره، لاحتمال اللفظ أكثر من معنى، قلنا إن نسأله عن نيته. إن قال أنه يقصد الطلاق وقع طلاقا، وإن قال أنه يقصد التهديد لم يقع شيئا، لم يقع شيئا. يبقى ده انتهى الموضوع على كده بالطلاق بالكناية. أما اللفظ الثالث من صيغ الطلاق هو الطلاق المعلق. المعلق ده بيكون معلق على شرط، واخد بالك معايا، بأن يتلفظ الرجل بالطلاق ويعلقه على شرط. كأن يقول الرجل لزوجته إن خرجت من الدار فأنت طالق،
إن ذهبت إلى بيت فلان أنت طالق، لو فلانة دخلت عندك فأنت طالق. هكذا يبقى يعلق الطلاق على شرط، يعلق الطلاق على شرط، إن تحقق الشرط وقع الطلاق. طيب يبقى هنا المسألة دي أيضا العلماء تكلموا فيها. يبقى ده بيعلق الطلاق بيربطه بالشرط. إن قال أنه لا يقصد الطلاق وإنما أراد فقط التهديد، فجت معاه كده واتكلم بالألفاظ دي، بس هو لا يقصد الطلاق إنما يريد أن يهددها عشان ما تخرجش في غيابه ولا تستقبل حد أيضا في داره، فأراد التهديد. في هذا الأمر رجح ابن تيمية شيخ الإسلام، أنا أقول هذا العلماء اللي هم أفتوا بذلك، والعهدة طبعا على على هؤلاء. فطبعا رجح شيخ الإسلام ابن تيمية وابن القيم العلامة المعروف وهو تلميذ شيخ الإسلام، وكذلك من العلماء المعاصرين ابن عثيمين رحمهم الله جميعا، وهو له قدم وساق في العلم ومعروف من السعودية ابن عثيمين. فقد رجحوا أيضا عدم وقوع الطلاق، عدم وقوع شيء. قالوا أن الإنسان إذا علق الطلاق على شرط وقال أنه لا يقصد الطلاق وإنما قصد التهديد، يبقى عندنا 3 علماء قالوا أنه لا يقع شيء، منهم شيخ الإسلام ابن تيمية، ومنهم العلامة ابن القيم وابن عثيمين رحمهم الله جميعا. يبقى الطلاق المعلق ما يكون على شرط، كقول الرجل لزوجتي إن خرجت من الدار فأنت طالق، فإن أراد الطلاق وقع طلاقا، وإن أراد التهديد فقط وقال أنا لا أقصد طلاق ولكن المسألة جت كده لفظيا معايا، إنما أنا قصدي أخوفها حتى لا تخرج من الدار ولا تستقبل أحد في غيابي، فهذا أرجح فيه ابن تيمية وابن القيم وابن عثيمين أنه لا يقع شيء. طيب لا يقع شيء. ويلحق بالمسألة بتاع الطلاق المعلق دي أيضا مسألة إذا حلف الرجل على شيء بالطلاق، إذا حلف الرجل على شيء بالطلاق، وده منتشر عندنا في بلادنا هنا. تلقى واحد من المغفلين اللي واقفين يبيعوا طماطم في الشارع يزعق في الشارع ويحلف بالطلاق بالثلاثة إنها طماطم بلدي. يا أخي بلدي ولا إنجليزي؟ إحنا هي طماطم وخلاص. قال لي جاب الزوجة معاك هنا على العربية في الشارع، واخد بها. قس على هذا بقى كل البياعين بيعملوا الحركات السيئة دي في الشارع، فطبعا ده خطأ. قال لي تضيع بيتك وتضيع أسرتك في هذا اللغط الفاضي اللي ملوش لازمة ده. فيبقى هنا العلماء تعرضوا. الكلام ده ما حصلش في أيام الصحابة، لا الطلاق المعلق ده ورد في أيام الصحابة، ولا الحلف بالطلاق على الأشياء في الشوارع ورد أيضا في أيام الصحابة. لذلك اجتهد فيه العلماء المعاصرين ووضعوا لذلك حلول بارك الله فيهم. فيبقى إذا حلف الرجل على شيء بالطلاق وهو لا يقصد الطلاق ولكن هو بيحاول يغلظ الحلفان لما يقول عليه الطلاق البعيد ان الطماطم دي بلدي ولا الجوافه دي بلدي ولا ان كذا الحاجه دي مستورده، زي بتشوفوا حضرتكم البياعين في الشوارع بتاع الخضار. فاذا حلف الرجل بالطلاق على سلعه وهو كاذب فيبقى ولكنه لا يقصد الطلاق، هو يريد بس توثيق العمليه انه عشان يخدع الزبون ان كلامه حق. فيرى ابن تيمية أن عليه كفارة يمين، يرى ابن تيمية أن عليه كفارة يمين في هذا الأمر. هذا والله أعلى وأعلم، وصل اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد.